علاه بعض الاعمال تلقاها ناجحة وبعض الاعمال ما تلقاهاش ناجحه؟ على سبيل المثال، المشاهد درك تحكي معاه تقول له بطوله فردية وبطولة جماعيه، هو والله غالب المشاهد هو مش قاري سينما باه يخش في التفاصيل هذه. المشاهد راح يشاهد وينسر، بقى حاجة واحدة في راسه. البطولة الجماعية تلقى كيما الرباعه، ما كانش واحد اللي غير هو يبان. تشغل شوف عندك الاختيار، انت ما عجبكش هذاك تعجبك الشخصية تاع الاخر، ما عجبكش هذا الزوز يعجبك الثالث، ما عجبكش كل ما تفرجوش. تسمى في عمل واحد كاين الاذواق كل، انت وال gusto تاعك. مثال البطولات الفرديه، على سبيل المثال ديغوردي بطوله فرديه، فيه مروان، المشهد الثاني فيه مروان، الثالث فيه مروان، الرابع فيه مروان، تسمى حلقة كاملة مروان. بطوله فردية تبقى تشوف فيه ياسر في l'image. تعافوا ونكتفي بهذا القدر خير من نبدا. C'est bon. وش هي البطولة الفردية؟ أنه يحطوا لك عبد يفرضوها عليك أنك تبقى تتفرج عليه مسلسل كامل. البطولة الجماعية أنها تشوف مسلسل فيه équipe كاملة، savoir ال gusto تاعك انت وين يصلح، وتبقى تتبع انت في الخدمة هذيك. اعطيونا نماذج شوية على الاعمال الفردية اللي فيهم بطوله فردية وبطولة جماعيه.